السلام عليكم. احنا بصفتنا اساسيد في مؤسسه الطيبه كنجدوا جلاله الملك باش يشوف لنا شي حل. جانا قرار ديال الافراغ بدون انذار مسبق. تبارك الله عندنا هنا في المؤسسه راه اكثر من 8 تلميذ، وهذا الشيء كياكدوا عندنا النتائج كتاكدها المعدلات ديال التلامذ. كاينين الوليدات من الصغر هما معنا هنا تبارك الله، كاين اللي دابا كل واحد راه فين، كل واحد وفين شط الطريق ديالو تبارك الله. كل شيء كانت المعدلات ديالهم كلها مزيانه. 150 مؤطر وهنايا خدامين يعني غيتشردوا. ما حنا كنطالبوا جلاله الملك باش يشوف لنا شي حل. دابا عطاونا الوعود، عطاتنا وعود، ولكن لحد الان مازال ما حتى شي حاجه، ما كايناش اوفيسيال. اون بو با اتوندغ بلوس كو سا، يعني سي بيانتو لي فاكونس اي تو، ما يمكنناش نديرو لي زانسكريبسيون ديال وليداتنا. انا جو ترافاي ايسي او طونك بروفيسور دو فرونسي، جي 3 انفون ايسي. Alors jusqu'à maintenant je peux pas bouger, je peux pas inscrire mes enfants et tout, donc on sait rien. Alors ce que nous demande, alors le plus tôt possible, alors le résolvement de ce problème le plus tôt possible. Alors c'est beaucoup d'attendre comme ça, et ces gens-là, alors on peut pas attendre plus que ça.